اخوتي راه والله ما يمكن، جينا لسوق مديونه، كيقولوا لي سوق المجاطيه ولا طالب مديونه. جينا باش نشوفوا الحواله اللي كاينين هنايا في السوق. راه ما يمكنش، راه ارخص حولي اخوتي كيقول لك فيه 90 80، هذا ارخص حولي كاين عندهم هنايا. راه ما يمكنش هسه محال الدرويش انا وعيد هذا العام. زعما موالفين السواق كيكون فيهم اثمنه رخاص على صحاب الكراجات في المدينه. الساعة جيت هنا لقيت العكس، لقيت بانه السوق طالع بزاف على المدينه، على الكراجات. شحال دايرين؟ شحال داير هذا؟ 90000 اخويا. هذا داير 90000 وهذا؟ لا، هذاك 86. 86. هذا شي حاجة رخيصة للدراوش ما كاينش. هذا الدراوش هو كاين، هذا 3000 درهم. هذا 3000، هذا بالسيف. كله كيعيط 5500 حتى 4000. انا هذا شحال داير هذا؟ هذا 4300. 4300. وهذا؟ بحاله بحال هذا. بحالو بحال هذا، نفس الثمن. 4300. لا، ما خارجيش من هادشي، راه ضروري فيه، راه كاين. عطيني النمرة ديالك باش اللي بغى شي حاجة يجي عندك. مرحبا. 06 06 42 42 48 48 95 24. 95 24. ها هي النمرة اخوتي. الرحبه ديال مديونه، سميتها المجاطيه. اللي بغى يجي هنا يتقدى الدراري، ها هو السيد وعنده اثمنه زوينة اخوتي، اللي بغى يتقدم من عنده. هذا شحال داير هذا؟ هذاك اخويا كنقولوا 63، ولكن البيع ديالو 60. هذا 63، البيع ديالو بحال قلتي اخر ثمن اخر ديالو ثمن 60. 60. 60. هذا وهذا؟ هذا اخويا 78، البيع هذا ديالو. 78، البيع ديالو شحال؟ البيع ديالو اخويا 75. 75. هذا حمريت الراس. هذه اخويا حمرة الراس، كاينين وقيلا باقي اربعة الحبات. هذا. أربعة الحبات. هذا وهذا هذا. وهذا وهذا. وهذا اللي هنا. وهذا اللي هنا شحال كتقول؟ البيع ديالهم اخويا 58. 58. وهذا؟ هذا اخويا 75. 75. البيع وفرطاس ديالو. الراس اللي عندك ليه راه هو. فرطاس اخويا كاين هو وخوه راه حداه. هذاك وهذاك اللي خوه شحال طالب فيهم؟ وكاين هذا حتى هو. وكاين هذا ها هو. هذا الشطبي. الشطبي زيد شحال طالب فيهم؟ وكاين مازال خوه، كاين هذا وكاين هذا. شحال كتقول فيهم؟ البيع ديالهم 3000 درهم. البيع ديالهم 3000 درهم، 60000 اخوتي. وهاد الصغار هادو اللي هنا؟ هادو اخويا 36 وجوج ب 70. 36 وجوج ب 70. اش كيقولوا لهذا؟ البرقيه اخويا. البرقي. عطيني النمرة ديالك. 06 06 82 82 74 31 31 63. 63. ها هي النمرة أخوتي. رقم المكازا 78. رقم المكازا 78 في السوق ديال المديونه اخوتي. اللي بغى شي حاجة يتواصل مع مرحبا السيد بكم. ويكون خير ان شاء الله. مرحبا.